إلياس بوخموشة، 40 سنة، متزوج، حاصل على شهادة دولية في التدريب من مركز ITTCC International Teaching Training Coaching and Council. 2014 حصلت على الشهادة، وبالتوازي أنا دكتور في الجامعة، نحضر حاليا في ملف البروفيسوراه، متخصص في الدراسات السينمائية، وحاولت نجمع بين ما هو أكاديمي وما هو كوتشينج اند ترينينج، يعني التدريب والكوتشينج. على بالي باللي ماشي كل الناس مهتمين بالسينما والتياتر اللي هو لو شون دو فورماسيون ou bien le domaine de formation تاعي. الناس تهتم ايضا بمجالات اخرى. قعدت نبحث مع العلم، عندي 14 ans de travail في اليونيفرسيتي، بديت نبحث على شنو هي الامكانيه اللي تنجم تخليني نخرج من لي زيتود سينماتوغرافيك سوبيريور من السينما والتياتر لي زوتي اللي نجموا نفيدوا بهم الناس اللي ما عندهمش كاع اهتمام بالدومين هذا. في لو دومين تاع لي زيتود سينماتوغرافيك و تياترال عندنا قبل ما تخدم ان بروجي عندنا لو تكست اللي تخدمه اللي بازي علاش على اون ايماجيناسيون. تتخيل ان سيناريو، ان فيلم تشوفه تسمعه تعيشه، ولا ان بياس دو تياتر، ان رومون. خلينا في السينما والتياتر. في الفيلم نشوفوا on visualise un film, ok, on rêve. من بعد كي تجي تخرج هاد لو فيلم، هاد ليطاب الواعره، تلقى بلي ايرياليزابل. نقولوا لي فيلم الجيريان ضعاف شويه ولا فاشلين، دي فوا تقولوا هاك، سا ديبون لونغل اللي نشوفوا منه. علاش؟ باسكو اونتر لو رêve et la réalité on réalise quelque chose qui اللي مستحيل يكون كيما حلمنا به. هنا البورسونتاج ينقص. يجي لو كريتيك il essaie de élaborer et de trouver un équilibre. صح هو في l'équilibre، l'alignement، اوكي. بصح هاد لي زوتي تاع لا بي ان ال كي قاعد نشوف مع الاساتذه الخبراء على راسهم عبد الهادي مطيري، لقيت باللي في لو دومين هذا تاع لي زيتود سينماتوغرافيك كلش كاين، مي حنا نهضروا به بطريقه مختلفه. النتيجه هذا اللي يهمنا، النتيجه سي لا ميم، كو سوا تفوت مع هذا الباركور ولا مع هذا الباركور، النتيجه هي سيتادير عند ديزني كي نتكلموا على لو غاف سيناريو، نتكلموا على في السينما نتكلموا على ان سيناريو، وهذا لو سيناريو بازي سور ان غاف، اون فيزيون، يقولها فيزيون، رؤيه، فيجن. هاد لا فيزيون من بعد نحطوها سور بابي، ومن بعد كي نحطوها سور بابي شنو نديروا لها؟ نبدو نصحوا فيها. كيفاش نصحوها؟ اترافير باش تولي رياليست، اترافير لا كريتيك، نشوفوا تو سكي على لا ميزور دو بوسيبل، باش واحد لوتي تري امبورطون تري انتريسون في الدومين تاع لي زيتود سينماتوغرافيك هو لا دراماتورجي. لا دراماتورجي ماشي دراما، دراماتورجي، اوكي. لا دراماتورجي سي ان انسومبل دوتي، هاد لونسومبل دوتي كاينين في البي ان ال. الوغ في الدراماتورجي عندنا توجور ان كونفلي امبوسيبل. لو موديل شي شباب بزاف في هاد لا ميثود، سي كو لو سينما باغ اكزومبل لي فيلم اللي تشوفوهم سي موديل ريالي. شوفوا نيمبورت كال فيلم تاع جون كلود فون دام ولا ما يتفهموش راني نقول. قلت تشوفوا نيمبورت كال فيلم بارمي لي فيلم دو بلوك بوستر يعيطوا لهم اللي يصرفوا عليهم بيجي كبير في هوليوود. كي نقول بيجي كبير نهضر على دي $100 بزاف، بيجي كبير بور ان فيلم. دي فوا يكون ان ايشاك، مي جينيرالمون سي ريوسيت. علاه يميز سور كوا؟ عندهم لا تكنيك، عندهم كلش، يميز سور لو سيناريو. علاه لو سيناريو؟ باسكو في هذا السيناريو كاين كاع لي زيليمون اللي يعيشهم الانسان، النجاح والفشل.
الو هذا جون كلود فون دام يكون عايش الفشل عمره ما يربح كومبا ومن بعد يفوت على واحد البروسيس يوصل يربح الكومبا. كاع لا دراماتورجي كيما هاك 90% تاع لا دراماتورجي كيما هاك. عندك انا شاك تكون عايش فيه بوان ا في كوتشينغ بوان ا باغي تروح بوان بي اللي هو لا ريوسيت لوبجيكتيف اللي عندك. باش توصل لهذا لوبجيكتيف ماشي سهله كاين دي زوبستاكل كاين بوكو دوبستاكل كاين ان كونفلي. هذا اهم حاجه الصراع كونفلي. ان كونفلي دي فوا يكون مع دي بيرسون اون بيرسون ou un ensemble. دي فوا يكون مع لا ناتور شتو لي فيلم تاع لي فولكون تاع مع لا ناتور. دي فوا كلش كاع مع بعض. معاك دي فوا دي زامي يولوا دي زادجوفون دي زامي دي فوا يولوا دي زينمي ا مومون دوني يعاودوا يولوا دي زامي يخدعوك يعاودوا يولوا كاع هاد البروسيس اللي تشوفوه في ليكريتور هو لا رياليتي داينه من لو ريال دوبوي ارسطو دوبوي لي غريك ما جاش غير البارح. لي فيلوزوف خدموا على هاد الشيء لقاو باللي باش تشد اي انسان الا تهدر عليه هو الانسان يختلف عن الحيوان. الو باش تشد هذا الانسان تشداه بهاد لي زوتي اللي هما فينا لي شاك فينا ولا ريوسيت فينا. على بالكم باللي لو سونتيمون سي لو ميم. كي تبغي واحد تكره واحد لا سورس تاع سونتيمون منا جاي لو سون باردون منا جاي سونتيمون هاد لافون هنا لي سون. الوغ عندنا رانا وين رانا في لو ميم سونتيمون. هنا حطها امور هنا نكره هنا نبغيه هنا نكره بصح لا سوبستونس المام انت تكولوريها. اول خطره من يكون صغير من يكون عادك بدا الادراك عنده جون بياجي خادم بزاف على لا بسيكولوجي دو لونفون حتى التريزون بدا يتعلم في لي سونتيمون يحط فيها. طاف سونتيمون هذا سموه الخوف هذا سموه القلق هذا سموه كذا هذا سموه كذا بدا يعمر فيهم. عليها التربيه صعيبه شبا يتعمر ومن بعد لي زوتي اللي تعطيهم له باش يدافع على روحه من لي سونتيمون نيجاتيف اللي هما لي ميم لا ميم سبستانس فينالمون. اوكي ولو سيرفو تاع لاتر هيومان il est très très complexe معقد بزاف. ماش داك الشامبونزي اللي قلنا لا في تاعه سهله في الغابه très très complexe. عمر ان شامبونزي ما يصنع طياره ما يبو با ايفولوي صاي عقله هذاك هو. بار كونت لاتر هيومان هذه لا فورس تاعه لو سيرفو قد ما فيه صوالح نيجاتيف قد ما فيه صوالح très très positif. ce qu'on appelle le coaching ou bien خلينا نخرجوا من هذه الكلمه باسكو ولات ترو كوميرسيال نقولوا نولي السينما لا سبيسياليتي نقولوا لو سيناريو دو شونجمون سيناريو تغيير. اوكي باش ترسم هذا سيناريو تغيير مع من باغي تخدم اولا قبل كاع ما نتكلموا على لي زوتي هذوك لي زوتي نجيب لك لي زوتي نعطيهم لك فوالا كاع لي زيليمون حطوهم بيان سور يولو دي كيسيون اون سيونس لكن فيها دي سيونس في القعده باغي في كيسيون ريبونس افيك دي كيسيون تخرج بهاد لي زيليمون تحط ان شيما هنا شنحط هنا شنحط هنا شنحط هنا شنحط protagoniste, l'antagoniste, l'adjuvant, l'élément déclencheur, etc. كاين un ensemble d'outils d'éléments سهل نفهمها لكم بطريقه شابه بزاف ان شاء الله و ابليكوها تطبيق. مي قبل كاع ما نوصلوا لهذه المرحله هذه وين نبنوا بلوتو نكتبوا سيناريو التغيير قبل كاع هذا الشيء ومن بعد نرياليزوه بيان سور من بعد نروحوا لا كريتيك باش نعاودوا نصحوه ونراجعوه اكسيتيرا. لو فيدباك باسكو باغي يروح هو يخدم ومن بعد يجي افيك ان فيدباك يقول لك ما دارت لي والو هاد الهضره بعد يجي عندك من بعد تشوفوا لو بروبليم وراه سي تو ان ترافاي il faut être engagé. الانسان يكون ملتزم بهذا الشيء مؤمن به سيريوزمون. الوغ قبل هذا الشيء كاع قلنا يليق نعرفوا لاتر هيومان هذا. Avant tout, il y a une palette de questions, il y a une caisse à outils, une caisse pleine de questions, même le بالأسئلة.
هذا الاسئله منهم نبدو نكتشفوا هذا الانسان والادراك تاعه والواقع تاعه. الاسئله هذه مقسومه الى اقسام. كاين اسئله سطحيه اللي في قهوه تديها من الواحد، وكاين واحد الاسئله تبدا تدخل في العمق، وكاين واحد الاسئله ذكيه بزاف. علاش؟ باسكو الانسان عمره ما يعطيك كلش على نفسه، ولكن كاين واحد الاسئله وطريقه لتحليل الاجوبه. هذا اهم شيء، تحليلك انت الاجوبه. الطريقه اللي تحلل بها الاجوبه تبدا تكتشف واحد الاسرار، واحد الاشياء اللي عمره ما يمدهم لك الانسان، عمره ما يمدهم لك. اوكي، وصمي طاري انا نطرح هذه الاسئله على روحي، انا نلقى روحي انا نكذب على روحي با مال دو فوا في دي بروجي كيما بغيتو، علاقه زوجيه، علاقه مهنيه، علاقه كيما بغيتو. نطرح هذوك لي كيسيون على روحي، نحلل روحي بطريقه ما، نلقى روحي كاين ان بورسونتاج باللي راني نكذب على روحي، وما تلقى وي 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 اي وي تحفر في الانكونسيون. في الانكونسيون تاعك تلقى انكونسيامون تو اساي هكا كاموفلي باش تصنع ماسك. في الماسك بويسكو وصلنا للماسك ثاني في البانل نحطوها قلنا منا، نروحوا في لا دراماتورجي باش تكون فاسيل براتيك. كاين يعني تطبيق تشوفوه ديريكتومون. كاين لي ماسك، لي وي ماسك. كاين لي ماسك هادو دوبوي لي غريك، لي رومان، لي ايطاليان حتى لدروك. في لا سوسيولوجي كاين لي ماسك، ان ماسك سوسيال، ماسك سوسيال. كاين بليزيور ماسك. انسان يقلع ماسك يدير ماسك، ما كانش كاع اللي نجم يكذب عليا يقول لي انا فوالا خرج ربي عريان، خرج ربي عريان يكسيك، فوالا ما عندي اوكان ماسك. نو، تبدا تكتشف باللي لا، ما انت عندك دي ماسك ويليق يكون عندك دي ماسك ميك الماسك. الوغ كاين دي ماسك كاريمون الناس خدموا عليهم في لا دراماتورجي، في التياتر سينما وبي ان ال اون باراليل. كاين دي ماسك، وشاك ماسك يغوبريزونت، كل قناع يمثل شخصيه، شخصيات. نروحوا اكثر من شخصيه باسكو بالك دروك في المستوى اللي رانا فيه الشخصيه تشوفوها بنادم، لا نقولوا من فونكسيون، وظيفه اكثر من الشخصيه. علاش؟ لان الوظيفه فيها شحال من شخصيه، دي فوا 3 شخصيات ولا 4 يصنعوا اون سول فونكسيون، اون سول فونكسيون. انت كي تكون داخل في بروجي عندك فلان وفلان وفلان، كل واحد عنده شخصيته، عنده مي بالنسبه لك انت تلمهم كاع في وظيفه واحده وتسميهم، وهادو تعرف كيفاه تصنع لهم حلول. اي واحد من هادو هما وظيفه واحده، وهذيك الوظيفه تولي تخدم على الوظيفه، هذيك الوظيفه فوالا الاجراءات اللي ديرها معاها. قال فلان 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 فلان، هادو كاع يمثلوا وظيفه. باسكو ما تنجمش تخدم بالفرد، تولي تخدم باللونسومبل. هذه طريقه في العمل. الوغ الماسك ما يمثلش شخص، هنا يمثل وظيفه، وظيفه تتأدى تنفعك ولا تضرك. اوكي، سيناريو تغيير، لو سيناريو du changement, scénario du changement. Le scénario du changement parce qu'il est plus vaste, où fait beaucoup d'outils, où le travail اللي باغي يكون ان شاء الله في الفورماسيون اللي باغي تكون قريب ان شاء الله ربما في فيفري sur le scénario du changement. Le travail fait des connaissances théoriques قلال et condensées et précis, parce que الوقت التعليم السريع فيه واحد الحاجه انه ربما 4 جور 5 جور قليله بزاف، انورميمون قليله عليها. الا كثره يكون لا براتيك تاع لي 25% دو لا تيوري اللي ندوها، اللي بقى كاع باغي يكون لا براتيك تاع هاد لي زوتي. الوغ au fur et à mesure ندو لو شيما طاف امثله عليه، نفهموا نطبقوا على نموذج بيناتنا، من بعد كل واحد
يطبق على نموذج ولا زوج ولا ثلاثه ويجيب لنا لو ريزولطا نكوريجوه انسي دو سويت. الوغ او فور ا ميزور واحد يدي لو كونتوني تيوريك اي براتيك اون ميم طون اي براتيك اون ميم طون. مي صدقوني ابري 6 موا لو كان واحد ما يخدمش ما يبحثش باسكو تاني يليق كومام تكون عندنا هذيك العاده تاع نحلو كتاب اون كونسلت شويه. اللي ما يبحثش وما يخدمش ابري 6 موا كلشي يتبخر. تعاقل على واحد ولا زوج من الادوات اللي اثروا فيك ديورون مش عارف انت كنت في البيك تاعك كنت في المومون الواجد فيه كنت بيان ايفي وابسوربي تالوتي هذاك شيء يبقى لك شي الاخر يتبخر. مي il faut être éveillé et répéter كاين دي زوتي كاين ميثود نفتوهم بليزيور بروجي يولي لا رياليزاسيون دو بروجي سي لا رياليزاسيون دي مينسكول بروجي. كون جاو دايرين رمضان نصوموه شهر سي فري بصح على مدار السنه كل نهار هنا ما تحسيش بصح كي يديروه مع بعض يولي ان ايفينمون فينومين لو موا ساكري باسكو شتو ان موا مي كنت تفتح في 11 موا ولا 12 موا ما تحسيش به لا ميم شوز. الحاجه الثقيله هاد لو غران بروجي اون فوا نفتوه ولكن انتيليجامون يليق لو ليان باسكو كاين اللي يجي فتات يخرج لو ليان يلقى روحه في اوتر شوز هنا وبروجي هنا نو يبقى دائما كاين ليان باش هاد لي بتي بروجي يولوا رياليزابل ما تفيقش بروحك تلقى روحك صنعت لو بروجي تاعك اللي هو مفتتهم مينيسكول بروجي رياليزابل دون فاسون كونسيونت او انكونسيونت اترافير حياته. il a réalisé pas mal de projets في حياته بهاد الاشياء بصح غير ما راش عارف يسميها وما كانش عارف يقول علاه هاد لو بروجي علاه هاد العبسه صدقت لي علاش. الوغ هذاك السؤال تاع علاش عمرنا ما نطرحوه. اين فوا تصدق لك تفرح يا فازي كنت مزهر ولا انا نعرف ولا مي نو يا دي سوكري خلاو هاد البروجي يكون رياليزابل باردون وهاد لي زوت بروجي ما كانوش رياليزابل بورتون لا بيرسون سي لا ميم. دير خطه وكاين الاستراتيجيه اكبر. عندي هدف معين نعطيكم مثال بسيط في حياتنا كاع. انا باغ اكزومبل عندي ان اوبجيكتيف في حياتي راني شومر باغي نخدم كي يكون واحد صغير يقرا ما يقراش سي دي شوا. سوبوزون انا دخلت للجامعه وقريت سوبوزون واحد اخر ما لحقش يدخل الجامعه. الهدف تاعنا في زوج ما هو ريوسير دون لا في ياك انسان يخدم يكون عنده دخل حلالي ويعيش به كاينه ولا لا سي لوجيك. هذا هو لوبجيكتيف. دي فوا ننسوه يولي شنو هو لوبجيكتيف نولي ان انجينيور ديتا في جو سي با كال دومين نولي ان ميدسان نولي مي فينالمون دي فوا لي بارون هكا ضغطوا على اولادهم في هذا الاتجاه بصح فينالمون ماشي هذا هو لو فري بروجي. لو فري بروجي هو ينجح في حياته وما يكونش فاشل وما يكونش مدمن مخدرات وما يكونش كذا وما يكونش كذا ينجح صوفا في حياته كما يقولوا. هذا هو لوبجيكتيف. مي فينالمون ننسوه وندخلوا في الوغ كاين اللي يحط لوبجيكتيف سي الجامعه الوغ باش يوصل الجامعه يدير الباك يفوتها خطره بالك خطره الاولى يسويسيدي. صراو دي كا دو سويسيد ولا لا امبرسيون يعاود زوجه يعاود ثالثه 15 عام. كاين اللي 15 عام دا الباك بصح اون باراليل كان انتيليجون راه خدم على روحه عاش حياته. كاين اللي لا يبقى يقرا في الباك هذا باش يديه باش يدخل الجامعه باش يوصل لوبجيكتيف اللي فينالمون الى غاطي بالك 6 ولا 5 يفال يكون خدمهم خير باسكو علاه 6 ولا 5 باش يدير باك باش يدخل 3 في لونيفرسيتي هيك لونيفرسيتي باش من بعد يزيد بالك ماستر يزيد عليها عامين 5 ولا باك بلس 8 دكتوراه باش من بعد يقدر بان سيغتان بوست باش من بعد يخدم باش من بعد ما يكونش راضي على خدمته باش من بعد يولي ينقرش ويجنف ويعاير في الانترنت داير فيسبوك وبروفيل وفو بروفيل اكسيتيرا. كاين لو ريال هذا انا عايشينه. مي يفالي من الاولى يشوف فريمون لو فري بروجي. دي فوا لوبجيكتيف تدريس
ماني استاذ في الجامعه وندير تدريس عندك مده وعندك وقت وعندك امكانيه تدارك اكسيتيرا تقري. تدريب صعيب، التدريب يعتمد على التعليم السريع ويعتمد على نقل المهارات. تدريس اعطاء المعرفه، يركز على تفكير كونيتيف معرفي، نمد المعرفه. يعني انا جو سوي سورس دو سافوار vu bien sûr la recherche ماشي source de savoir parce que من عندي je suis un enseignant chercheur عندي un certain savoir ننقله موثوق ومدروس وكاين دراسات منشوره وكتب اكسيتيرا واللي يشوفك ما راكش عليها كاين مناقشات تتناقش ولي سوتنونس اكسيتيرا باش تكون فريمون كاليفي باش تنقل المعرفه. اوكي من الفوق للتحت تنقل المعرفه اذا تمدها راك من الفوق للتحت أستاذ والتلميذ طالب. في التريننج في التدريب ولا التكوين عندك أيضا من الفوق للتحت. علاش؟ عندك مهارة. ديفون استغرب نشوف ناس ما عندهاش مهارة معينة ويدير دورة تدريب مدربين. أوكي وليت درت تيوتي راك مدرب لكن تدرب في اختصاص معين ماشي تدرب هكا لو فون. هذاك جوست دي زوتي باش كيفاش تحول الماده اللي عندك ولا الخبره اللي عندك ولا الحرفه اللي عندك حرفه في الخياطه، كيفاش تحوليها حاجه قابله للتدريس السريع. اكثر من هذا الشيء نقل المهاره. التدريس تخاف تدينا الاولى نقل المهاره، كيفاش يكون عندك دي زوتي باش تنقلي المهاره لواحد ولا وحده ولا اوكي. نقل المهاره ايضا من فوق لتحت. كونسيل يعني كونسي ان كونسي 40 سنه صح. جو مو فوا با كوم كونسي نقول لكم صح كونسي مش عارف 60 70 سنه 80 سنه قايس مورك 30 40 سنه ولا في حرفه معينه وخدمه صح. ايش تقول انا مستشار كونسي تمد لي كونسي 40 سنه يمد كونسي. كونسي سي انسان راه في الحرفه وانت افوكا كبير معروف هو افوكا صغير بصح راه خدام ما خصهاش اللي يعلمه ولا اللي يدربه ولا خصها دي كونساي. يجي تقول لها دي حط الساعه قال انا هي بالساعه كيما يديروا لي زاميريكا هي قال ولا غراتويتمون ولا كيما بغيت ليسونسيال تعطيه تقول لها روح في هذاك الاتجاه ولا روح في ذاك الاتجاه. من بعد يفا ديكوفرير باللي جوست انت غير يتلاقى بك غير خطره قلت له روح في ذاك الاتجاه استفاد. الوغ هذا كونسي. علاش؟ باسكو 40 سنه هضرت ماشي هذاك الانسان 40 سنه تاع خبره تكلمت. اوكي عليا شخصيا ما نجمش نهضر على استشارات. استغرب انا واحد يقول لك انا نمد استشارات هو في عمره 20 سنه بيزار. مي لو كوتشينغ لو سول لي فريمون باسكو ميم في الكونسيي هكا باسكو إلي ان غران بصح في الكوتشينغ لو سول لي هاك لو ميم نيفو ماشي لو ميم نيفو ستادير عندكم لو ميم نيفو ولا بالك هو خير منك ولا انت خير منك مي لو ميم نيفو نقصد اللي تكون معاه مرافق اكومبانياتور صاحبه مع بعض تتقاودوا تروحوا مع بعض. اسكو انت تطلع للرينج؟ لا هو باغي يطلع بصح علاه يثيق فيك شاف باللي انت راك تو كومبليت الشيء اللي ما عندهش تحله واحد اللي بيبان تعطيه يشوف الاشياء بطريقه مختلفه. نهار اللي فشلت موتيفيه عندك ميثود دو موتيفاسيون انسي دو سويت تنجم دير معاه دي ريشيرش في اختصاص تاعهم باراليل انسي دو يعني تروح معاه ماغري كو انت ماشي انت اللي تطلع للرينغ ماشي انت اللي تطلع دير كومبا هو باغي يدير كومبا بصح يسحق ان كوتش. في الفوتبول كاين ان سيليكسيونور هو الصح مي تشوفوا باللي لونترينور سي ان ايكيب ماشي واحد. لي غران كلوب دو موند كاين ان ايكيب بليطو اون ايكيب باردون اون ايكيب فيها واحد جوست باش لي شوفمون بور لو فيزيك بور لو كارديو بور لو فيها
واحد اخر جوست بور لا تاكتيك بور لا استراتيجي بور في ان انصومبل الوغ لو كوتش ينجم يدخل في هذا لونسومبل هذا باش ربما يكون سيبلي فوا الكوتشينغ يكون سيبلي سادي نخدم مع تال بيرسون دي فوا يكون دو جروب الوغ هنا لو ترافاي هذا دو كوتشينغ يكون بالمرافقه ويكون مبني على ثقه ومعرفه الهدف pour le moment بهذا لو نيفو هذا ما يليق نعرفه يعني كاين ان اوبجيكتيف وكاين يثيق فيك لا ما تيقش فيا ما نخدمش معاه باسكو لا ما تيقش فيا عمره ما باغي يسمع لي عمره ما باغي يشوف بلي انا باغي نفيده بشيء ما امبوسيبل يليق حاجه الاولى تعزيز الثقه وبناء الثقه كي تبني معاه الثقه والهدف الواضح واحد ما عندهش هدف واضح ثاني ما نجمش نخدم مع واحد ما عندهش هدف واضح مانيش باش نصنع اهداف مش تجيب اي واحد من الشارع تشوفوا شاب هكا مسكين تجيبه قالت اش باغي دير في حياتك ما عارفش ناض الصباح ما عمش قاسون ميل تحت مخده ما راش عارف شي يدير في حياته لا واحد جاي محامي كما يقولوا الشارع عيني حمرين عفوا جاي حامي جاي سخون باغي يشتغل باغي يخدم باغي يحقق هدف فلاني عنده فوالا يقرا ومسعد يبكر مسعد يسهر مسعد يهجر مسعد كلش باش يحقق لوبجيكتيف تاعه تفورما يعني يقرا الاولاد تيتشينغ قرا فورما ويدي دي كونساي من عند دي بروفيسيونيل يحترم عنده لو ريسبي مربي يحترم لي غرون ومن بعد يجيك كمرافق ويثيق فيك يقول لك صاحبني في المشروع الفلاني فتروحوا في صحبه مع بعض باش توصلوا لهذاك الهدف لان كل حاجه ديرها من بعد كاين مستويات كاين اللي عنده دي كومبيتونس في الاسترخاء تنويم بالايحاء اكسيتيرا الو هادو اللي يديروا لي بنوس باغ اكزومبل لو كان ما تكونش كاينه كومبليسيتي بين اللي جاي يدير ليبنوز واللي راه يشوف عنده حل في هاد ليبنوز باغي يروح معاه في الليبنوز باغي يروح معاك لانه هو عنده فايده في هاد الحاله فقط مول ليبنوز هذا قد يؤدي وظيفته والانسان الاخر ينجم يروح في هذا الاتجاه مع بسيكولوج يخدم ليبنوز دائما يصنع ان كومبليسيتي الاولى مع انسان جاي صح يحوس على الحلول وعنده ثقه فيك لذلك يسلم لك المفاتيح تاع الوعي بس توصل انت للاوعي بالتدرج اوكي بينما لو كان ما تكونش كاينه اون كومبليسيتي ما يكونش كاينه ثقه مستحيل يشتغل معاك على الاقل ما يروحش معاك جوسكو بو ا مومون دوني باغي يبلوكي ويحبس ما يتخفاش عليكم باللي كاع اللي تخدمه وكاع اللي تتعبه مي لو ريال الي كما يقولوا يتغلب ويغطي كلشي علاش على خاطر انت ما باغيش تخدم هاد الاستشاره ما باغيش ترسم سيناريو التغيير مع ناس بالضروره يكونوا في اختصاصك لا الناس يجوا من اختصاصات متعدده اختصاصات متنوعه اللي انت ما تعرف فيهم ولا شيء ولا عندك فقط فكره ولا ربما فكره خاطئه على اختصاص معين يجيني واحد ميدسان اوغ شنو نعرف انا في لا سبيسياليتي هذه صوف لا كولتور جينيرال اللي عندي باسكو جي سوفير واحد الوقت بالالرجي اكسيتيرا ومن بعد غلبتها سي تو مي ما جو ميتريز با الوغ هو عنده اون سبيسياليتي انت ما تدخلش معاه في السبيسياليتي تاعه مي كي دير مرافقه عندك قلنا هذا هو الصح كاين واحد لي زوتي اللي هو ما يعرفهمش ولا عرفهم يقرا عليهم كتاب ولا بصح ما طبقهمش اللي كي نخدموا بهم نساعدوه بمعنى كي نقولوا نساعدوه شنو معناها معناتها نوصلوه هو يلقى الحل
هذه اهم حاجه، هو يلقى لا سوليسيون، عمرك انت ما تعطي سوليسيون. كيف لونغاج تقصدي لينغويستيك؟ بون في اللونغاج لينغويستيك لو لونغاج il est vaste. Langue ou langage. Quelle la langue ou le langage? Le langage il est très vaste. على بالك باللي في la communication تاعنا des spécialistes ils ont trouvé que on communique avec 7% de langage linguistique, pas plus. 7% من الشيء الاخر body language et autres. 7% bien sûr نبرة الصوت et autres. قلتي autres راه فيها بزاف باسكو هذه نخدموا عليها. شانكينغ زعما découpage en anglais hein. Découpage. Le découpage quel est le découpage? Vers le haut, vers le bas. Vers le haut, vers le bas. Vers le bas كنت هضرت عليه قبيله لو بروجي كيفاش تقسميه en mini projet. Plusieurs mini projets. Ou vers le haut, justement la vision panoramique. حنا اللي انا نديروه دروك une vision panoramique. هاد les trois, c'est juste une approche. كاين واحد اخر يجيب une autre approche يعطيها لك بطريقه واحده اخرى. Le monde, on le visualise, نفهموه des approches. Isaac Newton كانت عنده une approche كي طاحت عليه التفاحه. مي تشوفوا لابروش لا فيزيك بيان سور بعد كي يجي اينشتاين البير اينشتاين او ايغال ام سي بويسونس 2. الوغ ليسونسيال ما يهمناش حسابات، دخلنا ديجا في دومين اللي يهمنا هو جاب حاجه واحده اخرى، اون ابروش واحده اخرى اللي هي معمول بها دروك. ينجموا غدوه ان شاء الله يكتشفوا دوطخ اليمون في لا ناتور تطور لابروش. لي زابروش سا فاري ها مي كاع هاد لي زابروش يوصلوا ان اوبجيكتيف واحد هو لا كومبريهنسيون دو لاتر هيومان. هذا اللي يهمنا حنا في السيونس هيومان، نفهموا الانسان لاتر هيومان نفهموه. كي نفهموه نوصلوا نحققوا معاه بزاف صوالح. اوكي الوغ لي زابروش تختلف. حنا باغيين نقضبوا ابروش وحده باش ما ندوخوش رواحنا. قلنا قضبنا هاد لابروش سيناريو تغيير. اوكي هذه اون ابروش. هاد لابروش فيها نونسومبل دوتي. مادام ما عندكش هاد لي زوتي ما تقديش تدخلي في التفاصيل، ولوتي شاك اوتي بالك يكلفنا مده. الوغ سي ان كورسوس سي ان بروغرام اكسيليري سيرت مي سي ان بروغرام دو فورماسيون. كل اوتي كل ما نعطوش حقه ما قدرنا والو. كل اداه من الادوات لو كان ما نعطوهاش حقها اللي هو شنو هو الحق تاعها؟ الحق تاعها اولا انا نقسمها على 4 عناصر. الحاجه الاولى لا موتيفاسيون موتيفيشن. اي اداه الحاجه الاولى نكون موتيفي ليها. كيفاش موتيفي؟ حنا نخلقوا طريقه للتحفيز نحو الاداه. نعرف بلي هذا الاداه مشي قال نو هذه غير فوالا هذه غير جوست ليليمون ديكلونشور ولا كلايماكس. هذا جوست لو كلايماكس ما يهمناش كلايماكس. قال صحيح فهمته. نو il est comme si tout est basé sur le climax. هذا سنوتي نفهموه. الاولى الا نلقوا هذيك لا موتيفاسيون اللي تخلينا باسكو سون موتيفاسيون ما نعقلوش. الحفظ التعليم السريع يليق لا ميموريزاسيون. بور ميموريزي يليق موتيفاسيون انا بعد نخلقها لمهمتي. كيفاش نخلق لك موتيفاسيون اللي تخليك تعقل على تو سكي اسونسيال. كلايماكس هي اسونسيال. لي زوتي الاخرين ما ركزش عليهم بزاف باش تعقل على الاساس. مي تديهم مي تعقل على الاساس من بعد ديفلوبي الاخرين. قلنا لا براتيك ابري 6 موا جوسكا 6 موا. اوكي الوغ لو كلايماكس هذا لا موتيفاسيون. ومن بعد شنو عندنا لانفورماسيون. ندو معلومات عليه. شنو هو كلايماكس؟ نعرفوه هاد الكلايماكس تعرفوا عليه نعرفوه نفهموه اكسيتيرا. ومن بعد ابري لو تيست ثالثه لو تيست اون فا لو تيستي. العصر الرابع هو فيدباك. لو فيدباك
نشوفوا اسكو كاين ريزولطا بهذا ليليمون ولا ما كانش، فهمنا ولا ما فهمناش. باسكو الا ما فهمناش نعاودوا نولوا للزوجه موتيفاسيون راه كاينه صاي، نولوا للمعلومه لكن عندنا اشكال معرفي ما فهمناش مليح، ولا نولوا لو تيست لكن ما عندناش اشكال معرفي، عندنا غير في لا براتيك جينيرالمون نولوا غير هذه ونعاودوا الفيدباك. الو تخيلوا شاك اوتي الا كنفوتوا على هاد لي 4 اليمون. بون انا تعلمت هاك نخدم هاك باسكو هذه لقيتها افيكاس، ما بقيتش نحرق لي زيتاب، نبغي نخدم خدمه نقيه بروبر. الو شاك اوتي نعطي حقه بهاد لي 4 اليمون. il faut qu'on soit motivé envers l'apprentissage de l'outil، كونوا متحفزين باش نفهموا هذه الاداه هذه وما هي علاقتها بالكل. حاجه ثانيه ندوا المعلومه لانفورماسيون. حاجه ثالثه لو تيست نختبر الاختبار. وحاجه الرابعه الفيدباك الترجيع. اولا كيقولوا سيناريو ما ندخلش في التعاريف تاعه كاع باين، سيناريو هو مخطط عام التصور عندي كتبه اوكي. حتى حرب باغي يديروا حرب يديروا سيناريو على هذيك الحرب، كيفاه ندخلوا كيفاه نخرجوا، شحال عندنا من مدفع، شحال عندنا من كذا، شحال عندنا من طائره، كاين غطاء جوي ما كانش. نرسموا السيناريو بل سيناريوهات بليزيور سيناريو اللي نجموا يصيروا اوكي. كي نقول سيناريو تغيير وما قلت سيناريوهات باسكو كاع نغربلوهم باش نوصل لواحد، باسكو ما باغيش تعطي انت لهذا الانسان اللي باغي تعاملي معاه توجهيه باش ينجح في الدومين تاع فينانس، تعطيه شحال من سيناريو يقول لك ما قدرت والو، رحت عندها ندمت كون غير قعدت عطاتني شحال من بوسيبيليتي وما فينالمون. لا هو يحوس على الحل، اذا يحوس على ان سول سيناريو ترسميه معاه بصح دي سيونس 4 6 8 سوا 4 سيونس 6 سيونس 8 سيونس. الوغ لو سيناريو قلنا ترسمي ان سيناريو للتغيير. شنو معناتها التغيير؟ من نقطه الف لنقطه ب. معناتها هو جاك في حاله باغي تنقليه الحاله، هذا هو التغيير. وقال لي انا نهضروا فيه الصباح، هذا هو الانسان راه في حاله يتغير، لو شونجمون يتغير الحاله سلبيه ولا ايجابيه. كاين دي فوا التغيير يكون سلبي باسكو الانسان كي ما يكونش متحكم وما يكونش عارف شنو راه يدير يضر اكثر من اللي ينفع. مثل اللي يقول لك لا تصحب الجاهل فانه يضرك حين ينفعك، حين يريد ان ينفعك يضرك. هذا الجاهل يقول لك لا تصحبه ما تصاحبهش، هذا عيبه. اذا الانسان لكن جاهل وهذه صعيبه بزاف يصبح مرافق سيء، رفيق السوء. الوغ في سيناريو تغيير اللي نرسموه مع بعض في اخر المطاف هو اللي باغي حقه اوكي، هو اللي باغي حقه. روحوا للدومين دو سينما كوم اكزومبل توجور. راك خدمت سيناريو وضبطته على لتر، من بعد تديه ميزون دو بواط دو برودكسيون افيك ان رياليزاتور هو يرياليزيه. كاينه ولا لا؟ انا بصح حطيت له حاجه اللي كاين بلدان كيما في الولايات المتحده الامريكيه الاندستري تاع هوليوود تصرف الملايير قد دراهم كبار على هذاك السيناريو. كون ما واثقينش بهذاك السيناريو ما يصرفوش كل هذيك الاموال، لان ما عارفين باللي هذاك السيناريو نجاح صح اوكي. الوغ هذه هي اللي نديرو حنا في سيناريو النجاح، هو نصنعوا سيناريو النجاح. بعد قلنا طرافاي بعد ما ندو لي زوتي ونطبقوهم ونخدموا عليهم ونتعلموهم مليح، نتعلموا نكتبوا سيناريو النجاح اوكي. بصح شكون المنفذ الفعلي؟ لو كوتشي يعيطوا له اللي راه جاي يستفاد من هذا سيناريو النجاح، هو الاصل هو الاساس. عليها شو قلت لكم قبيله اللي بدينا بها لا كومبليسيتي. كي تمشينا في الهضره وصلنا لا كومبليسيتي، الشراكه بيني كيقولوا كومبليس في الجريمه، في علم الجريمه لا كريمينولوجي، شريك في الجريمه كومبليس. شراكه بيني وبين هذا الانسان، هو عنده ثقه فيا، نخططوا مع بعض سيناريو النجاح باسكو انا عندي لي زوتي، هو ما عندهش هاد لي زوتي، انا تعلمتهم نعرف هاد لي زوتي طبقتهم اكسيتيرا سيتهم وتعلم تمكن منهم. اعطيك الصحه تيستي اكسيتيرا يا بروفي تيستي يا بروفي ابخي نجيب حياته باسكو لي دوني
كاين دي دوني، كاين طريقه ثاني كيفاش تخرج منه لي دوني، مجموعه من الاسئله تخرجي لي دوني من هذا الانسان وتحطيهم في سيناريو ناجح اللي ما يكتبش تم سي دي سيونس، وانت تكتب كل خطره امبوسيبيليتي عليها، قلت لك دي سيناريو، ومن بعد نفاصوهم يخرج واحد، هذاك لو سيناريو ليه هو يرياليزيه، من بعد تما انت تقول خدمتي واش تبقى لي 50% الاخرى تاع خدمتك الثقيله صرات، 50% الاخرى هي المتابعه، لاكومبانيمون ديجا بديته ولكن حطيت الاساس فيه، يبقى المتابعه شويه بشويه حتى توصل معه النتيجه، باسكو اللي راك تهضر عليها تاع موتيفيشن مليحه بصح 90% من الناس اللي يديروا جلسات في الولايات المتحده الامريكيه، جلسات تاع الموتيفاسيون باش يحبسوا الكحول لي زالكوليك، ما ينجحوش 90% ما ينجحوش، عليها يديروا الكوليك انونيم ويديروا حلقات خاصه بلانونيما، يعرفوا غير الاسم تاع بعضهم بعض، علاش؟ مرافقه. شكون يرافقك؟ كاين واحد انيماتور، شكون اللي يرافقك؟ لي زالكوليك اللي كيفك، يدوا التليفون تاع بعضهم بعض، وكي يفوت على بار يبغي يشرب يعيط لصحابه يقول له دروك شوف عطيني حل، راني ماني خدمه عندي مشكل ولا علاقه ولا كذا ولا كذا، ربما الصديق الرفيق تاعه ولا يقول له حبس راني جاي عندك، يجي وخره من هذاك لان همهم واحد، ما يحس بالجمره اللي عافس عليها، وبالتالي همهم واحد، يحموا بعضهم بعض، يرافقوا بعضهم بعض، وهكذا هادو يبنوا سيناريو التغيير مع بعض. كاين اللي ما ينجحش، كاين اللي عامين 3 سنين 4 سنين يعاود يشوتي، وكاين اللي يستمر بشرط بالجماعه تيجي مومون دوني وين فريمون يتحكم في روحه. حنا عندنا جوست سكون ابل بسيكودرام نقروه، بون اختصاصي انا نحكي تاع مورينيو، هذا مشيت على الفوتبول، هذا خدم حاجه اسمها بسيكودرام، بسيكودرام في لا بسيكولوجي، وفي الدومين دو تياتر سينما كاين البسيكودرام انسان يلعب الدور تاعه السلبي، يلعبه قدام الناس شيئا فشيئا يبدا يطهر، بون بهذه البساطه صحيح سهلتها لكم. واحد خواف نعطوه دي رول تاع خواف، يلعب دائما خواف معنا، خواف يبدا سون فير اتونسيون يدير ادراك بطريقه لا واعيه بالك ولا واعيه ديفو، تكون واعيه ديفو، ادراك شي الحالات تاع واحد خواف، ا مومون دوني يبدا يتحكم في الخوف تاعه غير بشويه دون ان كوليكتيف. باغمي لي ثيرابي دو جروب كاين البسيكودرام، اوكي البسيكودرام هذا في هاد لا فورماسيون تاع سيناريو التغيير، هذا نشتغلوا عليه نخدموا عليه، بصح ما نروحوش فيه بعيد، باسكو اوني با دي بسيكولوج وما يهمناش هذا الشيء، ما عندنا لا كومبيتونس لا الاختصاص لا الكفاءه باش نتعمقوا فيه، عندنا جوست لا ميتريز في السبيسياليتي اللي ما نزيدوش عليها. كيفاش تطبقها؟ كاين بوسيبيليتي كيفاش تطبقها، كي تعرف لي زوتي تلقى بلي كاع هاد لي زوتي نجم تطبقهم على روحك، وهذيك هي بالدرجه الاولى. بصح هذا ديغون لا فورماسيون تعرف بلي هذا سميه انا نسموه الكاي نوار، عيط لها كان كاي نوار، تنجمي تعيطي له كاي بلون ولا غوز كيما بغيتو، انا مسميه كاي نوار. هو هذا اسم بلوك نوت تحطها اكوتي، دير فيه لي زيكزارسيس ليك بصح ما نشوفوش، الا اذا انت تقت في واحد ولا وحده وقلت له هاك كاي نوار تاعك واعطيني كاي نوار تاعك، وتخدموا وفيرا ميزور مع بعض، باسكو هذه حاجه بيرسونيل. وقلنا باش تخدم مع واحد سيناريو تغيير الا تكون كاين كومبليسيتي وكاين ثقه، الوغ هذاك يبقى كاين نوار وتخدم فيه لي زوتي، الوغ بلي زوتي تطبقهم على روحك وتشوف البلوك نوت هذا لو كاين نوار، تشوف كل خطره تكتب وتشوف راك واصل تاع الاوتي كتطبق على. La dramaturgie du changement vers la musique est maintenant possible par le cursus de formation Scénario du changement, un concept créé par Mr. Elias Bouremoucha, maître de conférence à l'université algérienne.
et formateur professionnel, agréé par l'International Chechen Training, Coaching and Concert aux États-Unis d'Amérique. Changez votre vie et celle de votre entourage grâce à la méthode du scénario du changement.